لو حابب تقرا كتاب من غير ما تقراه، تعال وانا اوريك ازاي تعملها. كبر معايا الشاشه وشاهد الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا إسلام أسامة وأنت بتتفرج على قناة فهمني. فكرة القناة إن أنا أقرأ كتاب وأفهمه بحيث إن أنا أوصل لك تجربة أشخاص وصلوا لمكانة معينة وبيحاولوا يسهلوا عليك الطريق. هنبدأ سلسلة عن كتاب من أفضل الكتب في التاريخ، ألا وهو كتاب الأب الغني والأب الفقير، واللي هيغير تفكير حياتك كلها 180 درجة عن المال وإزاي تدير حياتك لحد ما توصل للثراء. ولكن خد بالك، عشان تحقق اللي أنت بتتمناه لازم أولا وأخيرا تتوكل على الله سبحانه وتعالى اللي هيهديك إنك تحقق كل شيء بتتمناه. اختار مكان هادي بقى وكوب قهوة وصلي على النبي وندخل في المفيد. هنفهم في الحلقه دي يا صديقي المعتقدات الخاطئه اللي راسخه في دماغنا ونحاول نناقشها مع بعض عشان نوصل لحل. تعالى اقول لك على نصيحه تخرجك من اللي انت فيه وتساعدك انك تبتدي حياتك وتكون ثري. بص يا سيدي، انت تذاكر كويس قوي عشان تجيب مجموع كبير، وفي الاخر هتلاقي وظيفه بمرتب عالي، وده مش هقول لك هيخليك في رفاهيه عاليه جدا. طبعا كلنا مصدقين الكلام ده ومقتنعين بيه، غير قليل قوي مننا. طب تعالى معايا في جوله سريعه نعرف اذا كان الكلام ده صح ولا غلط. كان في اسره مكونه من اب وام وثلاث ابناء. فبتقول الام في يوم ابن الصغير جه من المدرسه متضايق وسالنا ليه بضيع وقتي في دراسه حاجه انا مش هستخدمها في حياتي العمليه. وطبعا كالعاده رديت عليه وقلت له لازم تدخل الجامعه وتتخرج منها عشان تحصل على وظيفه جيده عشان تبقى ثري، ولو ما حصلتش على وظيفه جيده فازاي هتبقى ثري؟ وطبعا ما اقتنعش بكلامي اللي بردده له كل مره، ولقيته بيقول لي مش عاوز اكون زيك انت وابويا، اتنيني موظف واسدد ضرايب كتير واتنيني عايش في ديون طول حياتي. بص، الاطباء وموظفين الحكومه واصحاب المعاشات بيعانوا في حياتهم، لازم تشوفي لي اجابات جديده على اسئلتي ديت. طبعا اتصدمت من الكلام ده عزيزي المشاهد، ده انا ولا انت فكرنا في الكلام ده واحنا صغيرين. تعال نشوف الام بقى رايها ايه بعد تفكير كبير. رايها يا صديقي ان فعلا عنده حق. ازاي ولادنا ما بيتعلموش اي حاجه عن المال ولا بيدرسوها؟ وتلاقي الطفل قبل ما يوصل ثانويه عامه بيبقى معاه بطاقه ائتمان وهو ما اتعلمش اصلا ازاي يديرها، وبيقع في الاخر في مصيده الديون والالتزامات الكتيره. فحياتنا عامله زي لعبه المسار، في ناس بتوصل بسرعه واللي هم بيختاروا المسار السريع وبيبقوا دولت الاغنياء، وفي ناس بتقع في الطريق ودولت بقى اللي اتربوا على انك لازم تجيب درجات عاليه ويبقى عندك وظيفه عاليه زي دكتور او محامي او شغل في الحكومه. والحكايه بتبدا معاهم من وظيفه وبطاقه ائتمان. هتقول لي ازاي؟ هقول لك يا صديقي، انت اول ما بتمسك وظيفه ويبقى معاك فلوس كويسه بتبدا تجهز شقتك وبتبدا تتجوز، وده مش بينطبق علينا كلنا بس معظمنا بيعمل كده. ومع اول طفل بيجي لك بتبقى انت عاوز تزود دخلك فتذاكر اكتر عشان العلاوات والترقي، وتشتري بيت اكبر عشان في طفل تاني وتالت فتحتاج تدخلهم مدرسه وبعدين جامعه، وعاوز طبعا تعين فلوس عشان لما تطلع معاش او يحصل اي دروب فتشتغل شغلانه تانيه او تطبق في شغلك عشان تجيب فلوس اكتر تقدر تستمتع بيها في حياتك وتعيش ولادك بمستوى عالي. وبعدين تلاقي نفسك زهقان ومخنوق من الحياه ومش عاجبك اللي انت فيه، وتقول في الاخر الدنيا والحياه والشغل والبيت وغيرهم كتير. تسكت على كده؟ لا، تقول لاولادك عن نفس الطريق اللي انت مشيت عليه واللي ما اتعلمتش منه اي حاجه وتدور الحكايه. مع انك لو فكرت شويه في موضوع الوظيفه والامان اللي بنحاول نضحك على نفسنا بيه هتلاقيه مختلف عن الحقيقه. وهضرب لك مثال، لما شركه حكوميه او خاصه بتقع او بتحاول انها تقلل من حجمها، ايه اللي بتعمله؟ بتقوم بفصل العمال وتسريحهم بمنتهى السهوله وبعدين تطرح اسهمها في البورصه، فده هيقلل من تكلفتها ويزود من ربحها، فيقوم سعر السهم هوب يرتفع في الليله ديت. طب مين اللي كسب ومين اللي خسر؟ مش انا وانت يا صديقي. اللي كسب المستثمرين اللي ليهم اسهم في الشركه وهم دول بقى اللي بيلعبوا اللعبه ومستفيدين، والخسرانين اللي هم العمال والموظفين اللي اتفصلوا. واخيرا الفكره اللي انا بحاول اوصلها لك انك تفكر بره الصندوق شويه وتغير فكرك وتغيره في فكر ولادك، لان امتلاكك للمنظمه افضل من العمل فيها. ومن هنا انتهت حلقتنا ومنتظرك في الحلقه اللي جايه واللي هتعرف فيها القصه بدات ازاي مع روبرت وازاي تكون عنده تفكير مختلف عن الثراء اللي هيوصله لتحقيق النجاح. شكرا جزيلا على وقتك اللي اديتولي، وما تنساش تفيد غيرك. دمتم في امان الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.